بارك الله فيك. الآن أدعو لخطابة أخي الكريم عبد الكريم شعبي طالب الصف الأول. وعليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين. أما بعد، اسمي عبد الكريم شعبي واسم أبي القاري فياض أحمد الجامعي. أنا أدرس في الصف الأول من الابتدائية في مدرسة الفلاح العالمية. فأيها الإخوة والأخوات، أذكر لكم قصة صغيرة وهي قصة واحد الطول. ذات يوم جاء بعض الناس إلى الإمام الشافعي رحمه الله وطلبوا منه أن يذكر لهم دليلا على وجود الله تعالى، ففكر لحظة ثم قال لهم: الدليل هو ورقة الطول. فتعجب الناس من هذه الإجابة وتساءلوا كيف تكون ورقة التوت دليلا على وجود الله تعالى. فقال الإمام الشافعي: ورقة التوت طعمها واحد، لكن إذا أكلها دود القبر أخرج هريرا، وإذا أكلها النحل أخرج عسلا، وإذا أكلها الظبي أخرج الملك والروح الطيبة. فمن الذي يحب الأسلى وعدد المقارب؟ إنه الله سبحانه